إلهنا لا أكرم منك فنتوجه إليه، ولا أبر منك فنقصده، ولا أحن علينا منك فنقبل عليه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أقبل علينا بحنانك وعطفك، واخصصنا بأمنك ومنك، واحرسنا بعينك وعونك، ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك. اللهم جد علينا بجزيل النعماء، وأسعفنا بتتابع الآلاء، وعافنا من نوازل البلاء، وقنا شماتة الأعداء، وأعذنا من درك الشقاء وسوء القضاء، وأحطنا برعايتك في الصباح.